لذا وبدأ إمام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف في بارقائهم. وثانيا مقام معظم رهبري إمام خامنئي بالتجل والعالي بدون يتم حزان مجلسنا تسلية تعزية على إن شاء الله كي دي أيامكم من فرس دي أيامكم قدر دي أيامكم منزلة شسه من يرمى دي أيامكم يمسو استشيدا أيامكم من يرى ملك عمر بي بالذابي بايو بي شايستينا ودخص مستقبل كعطاء إن شاء الله دي أيامكم من يرى لكنا استفادة بايو بي توفيق إن شاء الله إمام جعفر صادق عليه السلام يقول يعني إذا مكتبة تشيع خصوصا خاص الشيعة فقه الشيعة دنيا يومنا موني تريد سبقان يعني لغا كا دين كا لينجا جاء كلام فقه لينجا كلام يعني اعتقادات لينجا كلام كا لينجا إن روايات ولا أحاديث ولا دون كما إمام جعفر صادق عليه السلام يحكوا وحكوا إمام محمد باقر عليه السلام يحكوا كان يقول بذكر الجزء الثاني الجزء الثاني كربلاء دي حادثين يا ابن إمام حسين يحب أصحابه شهادة كتب الأجوبة حالات ودود الشيء منا سنجين جوا سخت جوا كان كي أن المعصومين لا موني خصوصا الإمام السجاد عليه السلام يقول موني ديني يعني لما أحاديثكم معارف دينكم مثلا حوزات بسي مدرسة بسي تبليغ بايوبي تدريس بايوبي دي فرصات وحرام الله لذا إمام السجاد عليه السلام في بيش عرفنا مثلا شو بتشي وتبنا صحيفة السجاد دعاء شو بيقول كان دعاء شو بيقول شيء إمام فقط دعاء شو بيقول يعني فرز إمام يجتهد حسين يزر بنا إمام فقط مول تبليغ بايوبي مول يعني أنا أحاديث بايوبي بأصل مجال بنا فرصات ومن جگہ يعني أصلا مقابل يسابو ظالم حكومة تحت نظر هو كاملا مناسب يقدر نظر بني إنسان لذا إمام الدعاء شكل كا نرى إمام عارف الدين كنا قلبسين دعاء صحيح إمام السجاد فن الدعاء من خصوص المحتوى كالأستانة كتو من معارف دين الدرياء السمندري بدعاء لذا دي شكل بكا إمام الفرد چونكي مدرسة فسي حوزة فسي يا مسجد کا منبر کبھی سے دین تبلیغ دین من ایران پنچ کوئی دي مقاومة من الدشمن دي إجازة مدام من دعاء شلي شكل كتير تسنالنا إمام السجاد في مسنا إيران دين معارف ودين إسلامي دين مشانكو أنا إيران شو بكوشيش بس لكن إمام السجاد عليه السلام في شهادة الجنة چیزوں خلينا تسنالنا كربلاء دي لهزات بأسر كلهم من كي كلا بني أمية إسلامي مسلمان كل شيء يكون خباثات وكون جندقي وبين يوم أنا جسم الإسلام كون كلا زعيم بني عباس بني كربلاء يجي واقعي كذا كون سياسي استفادة بس كلا بني أمية كلا كون جانسون سوسون سلا كون دارجيسون دي جان كونتانس بيسكا جان شيء دي مشكلة قالوا إمام محمد باقر عليه السلام يقول وديك الإمام جعفر صادق عليه السلام يقول دين جنات بايتي حوزات طلاب تربية تمركي معارف ديني سنة بايتي مسجد تزنا الحاسم لذا إمام محمد باقر يفهم دورانه وهم إمام جعفر الصادق يفهم دورانه تقريبا بني أمية هم سلطنات ختم سمسة بني عباس في حكومتهم ذيك دوران لذا إمام يفهم دزنا حوزات دانشگاه فسه كم از کم 4000 إمام جعفر صادق في شاگرد دو شاگرد کی گا شاگرد رل پورا متخصص من دكتوريت بس كان سبيشاليست اجتهاد مجتهد صاحب نظر ورام فقه چنا ورام كلام چنا حتى كيمياء لحظة كيميكال ده شيمي ده شيء فيزيكس چنا كيميكال چنا يوم دومي حتى فلكيات يعني إمام جعفر صادق في شاگرد كن بالكل صاحب نظر بكرة قسم مشهور هيك قسم السماجي قسم
سچين تسنا الإشكال كا عرفنا كا مذهب شكل يوم نكتو إمام فقط ضرورنا الرجاء من نقص هشام مفزال من دخل على قال هم رجل الناس كوسيو كوسيو يوم فلان ولا كذا جواب كي مكان تاني كذا وكذا فجأة بدل كذا تجنا كذا قايدة بدل تاني كذا رجل الرجاء جاب بزمان في البوز إمام الشركات كله كا قسم مذهب شيء دينا كا قسم سوال شيء يومنا إمام جعفر صادق في الجواب شايف كل الجواب تاعنا دفاع بيتا دين التبليغ بيتا يوجد سارنا إمام جعفر صادق في الدوران يمكن كده درشان دورتي لذا نقدر مكتب ولا مكتب جعفري زرزر شعار مثلا كم أهل السنة بس صارنا فقه جبجي وبدا أهل السنة فقه جبجي إمام جبجي فقه جبجي درجة شافعي مثلا مالكي حنبلي حنفي دون قال فقهي إمام يكون دون لكن أدون مقابلنا أنا يفقه ولا فقه جعفري زرجة جعفري أهل السنة ده إمام النظر كنا شافعيين حنفيين مالكيين حنبليين فينا يقولون ما إمام جعفر صادق شاقدين إمام جعفر صادق فقه مكتبه إمام جعفر صادق فقه دينا مشكلة سبب ذلنا كم شيء تسانا چونکه کوئی مسلک کو أهل السنة مسلک المنا كم شيء تسانا كنتي فقه شكوز مجلس تشكيل دازم لذا جو يمكن أنا إمام جعفر صادق فقه زندگی فعالية لذا لكن چونکه دي فرصات فقط هما إمام جعفر صادق فقبلا يا محمد باقر فقبلا دين خدمت بدي فرصتكم كومز ماذا كنتي اختيارك تنظر وشاد خمسة أفضل مني هم كنتم ترجسوا بني عباس بني عمر بن إمام جعفر صادق إمام محمد باقر كمان كنترول شقة فرصات ما يوم تحت نظر شقة فرصات ما يوم أنا دي فرصات بكذا أن معصومين هميشه كي كنت ستركو كنت وجودكو تم مرقصنا بيغمبر جنب الدين وزنده جنب الدين بيغمبر جنب الدين بتاع قيامة يوم الناس كلها لبجوا قادمين الكوشش بدو دي كوشش بتاعتي تسارنا دي فرصة كان استفادة بس الحمد لله ديننا يراها دنيا دين الشيعة مكتبة التشيع بعنوان كل بشر لهر قسم مشكلات شدنا نجاة الله يبي لطف مكتب شيء دنيا غير كلها نفق الشيعة غير كل زمنا حتى من غير مسلمة غير مسلمان كلها إسلامك اعتقاد من كم كل سنة جنين دي نتيجة كلام سكيت دي مكتب ولا كريزكاركم دون هنا الوصول كيف تقولوا لوكسوكم يجي الإسلام السبتو لوكسوكم يلاقيشوا دون دنيا تفرز بشرية تفرز مفيد بچين دسار النجاة كما يمكن آرامش سكون دنياتك عدالة دنياتك برقرار بينن دي مكتب كلا ينشد بزربي دي فكرة متعلقة بچين دسار سعدي دنياتك لم تبتدو أن معصومين دسار رسول الإمام جعفر صادق بدلاش من مس فقط إمام